يا سيدي ارحم لنا الله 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 سبحان الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر إن ابتيارها الصبا يوما إلى أرض الحرم بل سلامي روضة بل سلامي روضة فيها النبي المحترم الله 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 سبحان الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع